الله، باع الفيديوهات كلش حلوة. هسه الساعة 4:30، 5:00 موكبنا. دخل احضر العصير بين ما يجي مؤمن. ايه هسه خل اطلع لي ماي بارد. ايه هذا كلش زين. هسه خلصت العصير. ايه هذا مو قاعد يذوق. الو ها مؤمن شلونك؟ جوا انت؟ يلا هسه جاي، بس اجيب الماي واجي، الغراض كلهن جوا. يلا يلا هلا. ها مؤمن عاشت ايدك. اي والله، بس اقول لك المواعين سفري والقلاصات وينهن والخواشيق هم؟ والله نسيت الرسول، هسه اروح اجيب واجي، انت جهز المي والميوزه، هاك هاي. يلا ماشي. يلا انا هسه راح اجيب. على السريع مؤمن لا تتاخر. هسه مؤمن جاب لي الخبز والماي حضرته والزردة على النار، هسه خلينا ننظف الشارع وانصب الميوزه وعلق الراية. عاشت ايدك مؤمن، جبتها؟ اي جبت، ماشي تريد. باع خلاص على تجيب الزردة واجي. ماشي على راحتك. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ازيك حبيبي؟ هذا الموكب لابو عبد الله الحسين؟ اي بس ربع ساعة تعال لنا، خليك من الموكب. ماجورين، ان شاء الله اروح اجيب جماعتي واجي. ماشي حبيبي على راحتك. يلا. مؤمن الزردة شوي وتكمل. ماشي. انا كملت تصفية المي. عاشت ايدك. مؤمن هسه الزردة كملت 100%، خل اروح اجيبها واجي. ماشي روح جيبه وتعال، انا حصفت الماعين. عاش ايدك مؤمن. وايدك. اقول لك حط الخبز روح وزع، ماشي؟ يلا حط له مي. روح يلا روح. يلا انا راح صب. بسم الله. هلا حبيبي. أغفى بوسادة ظني واصحى على دمع وني. حبيبي يا ولد، مشتاق اشوفك يا حيدر، مشتاق اشوفك يا مال خيتك، لا تظل نسيوني ترضى يذلوني الشام يهجوني، انت الجبيت لمي الوطن وشفلت فينا بيدك تباعينا هات زردة ما تقدر تشيلها؟ يلا عاش ايدك. تعال حبيبي تعال يا ولد. يا عيوني صرت ما اشعر بطعم. دلل حبيبي يلا روح روح. بريد هات حبيبي تدلل. ماجورين ان شاء الله. ماجورين ان شاء الله. اقول لك مؤمن هسه احنا خلصنا الموكب، يلا خلينا ننظف. ان شاء الله ثوابنا واصل يا ربي. باوع ان شاء الله على الخميس الجاي نفتح لنا واحد، ماشي؟ يلا.